يتفوق فيه ويثبت نفسه فيه. أيضا من أساليب التنشئة الاجتماعية الخاطئة تضارب معاملة الطفل. ما هي تضارب معاملة الطفل؟ تضارب معاملة الطفل بأنني أعلمه بعض القيم والأخلاق وأنا كأب كقدوة لم ألتزم بها. كيف تعلمني الصدق يا أبي وأنت تكذب؟ يقول لي: كن صادقا يا ولد، لا تكذب، فالذي يكذب مصيره إلى جهنم والعياذ بالله. وحينما يأتي إليه أحد الأقارب فيخبر هذا الطفل: قل له بأنني لست بموجود. ما هذا التضارب؟ ما هذا التضارب؟ أتدعوني للكذب يا أبي؟ فكن أنت صادقا أولا وتعكس هذا على ابنك. حاول أن تحافظ على سلوكك أمام هذا الطفل حتى لا يفقد الثقة في والديه، حتى لا يفقد الثقة في والديه. فراقب أعمالك وتصرفاتك. كذلك من ضمن التنشئة الاجتماعية الخاطئة التمييز في المعاملة بين الأطفال، وذكرناها بأن هذا يولد نوع من الحقد والكراهية بين الأبناء. حاول أن تعدل بينهم. أخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم أن يكون الوالد حقا على والده في أن يكون معتدل إذا أعطى. لا تميز أحد ولا تحرم أحد من ميراث أو هكذا وأكتب له كذا وأحرم هذا وذاك. لا، هذا ليس من الإسلام في شيء. فلا بد أن نعدل إذا أعطينا الأبناء، لابد أن يكون الجميع متساوون كما أخبرنا الحبيب المصطفى وكما علمنا رب العالمين. فلا بد ألا نميز بين الأبناء. هذه بعض الأمور التي لا بد أن نحرص عليها حينما نتعامل مع أبنائنا ونعلمهم ونربيهم كما أخبرنا الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. هكذا لا بد أن نحسن إلى أولادنا. علمهم أن يحبوه، لا يخافوا منه، يفعلون الأشياء التي تحبها من لأنهم يحبوه، ولكن إذا فعلوها من أجل الخوف سيكون هذا انتقاما فيما بعد عليه. ولا تلومن إلا نفسك. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم.